مبسوطة قد الدنيا، الدنيا مش ساعتنا. وإن شاء الله أنا خليكي مبسوطة لآخر نهار بحياتك. عايشين بأحلامهم. رح نكفي حياتنا سوا اللي عم بيصير حقيقة. ما بدي أسمع صوتك ولا بدي أسمع كلمة على الموضوع. ومنن عارفين شو ناطرهم. بدي إياك تقتلهم اثنيناتهم. طلعت هي عم تظهر مع رجال خاطبين وعم تخرب لهم بيتهم يا سلوى. انت نمتي معه شيء؟ بدي تخفيه عن وجه الارض، بدي تصير بخبر كامل. آخر الليل. جربي جربي يوميا بعد الأخبار على MTV.